يا عمي يا عمي، الله يهديها فلسطين، يا عمي الله يهديها فلسطين، يا عمي مسامحة الله يجازيها، ينادوها نموت احنا وتعيشين، لمين تعيش لو ماتوا اهاليها. يا عمي الله يهديها فلسطين، تروح مسامحة الله يجازيها، ينادوها نموت احنا وتعيشين، لمين تعيش لو ماتوا اهاليها. تقول النايحة نوح المجانين، اذا العقال جحرتها تهديها، هتولي اصغر صغاري يا ناعين، وخذوا البلاد اولها وتاليها. ما بدها في مآسيها معزين، اذا كان المعزي من مآسيها، وجع مثل الصدى، وجع مثل الصدى في جبال هادين، يضوي في العظم والروح يطفيها، وجع مثل الصدى بعظام وانين، مثل شمس البحر ساعة عصاريها، وجع مثل الصدى يهذي وميبين، يروح ويجي يبعدها ويدنيها، وصدى مثل السكوت يرن ويرين، صلح بين الاشي وعكسه يأذيها. بها فخر وندم خطين عجبين، كتبها ربها وما عاد يمحيها، بها فخر وندم كانهم طريقين محرمتين، بس مجبورة تمشيها، اثنين وقسموا كل شي بها اثنين، ثبات عيونها ورجفة اياديها، علامة نصرها قبال المصورين، وجملتها اللي ما تقدر توفيها، فخر انه شهيد مع النبيين، كما قال المعزي وشو الندم فيها، وندم على الميت وما تم 20 حرق بن المعزي وشو الفخر فيها. وجعها يا وجع زينب على حسين، وجع مريم على المهدل بكفيها، حسين وخانة جموع المسلمين، وعيسى وخانة الأم اللي يفديها، وانت مين خانك يا ولد مين من الأم اللي مرخية كفافيها. على الحسين جريته ألف عين، وعيسى سالله من الناس ضعفيها، على هالجوز وقفتوا يراثين، كأنه ما لنا أحباب نبكيها، ومريم كل من تبكي على بنين، وزينب كل من تبكي عواليها. اتركوها تصيح الصوت صوتين، اتركوها تصيح الصوت صوتين، اتركوا العلة على العلة تداويها، مثل حبس البكا حبس الحساسين، إذا فلتت علت مهما تناديها، مثل حبس البكا مشي الغشيمين بألف كاسة ملانة لا شفا فيها، مثل حبس البكا تقنع حصانين بعلية بخل بالشيد بانيها، مثل حبس البكا رد المغيرين إذا قالت يا دايم في أعاديها، مثل حبس البكا كتم الكوانين وتربيط السهام بقوس راميها، مثل حبس البكا قالوا الحكيمين ترد الغيث للغيم بعلاليها. وكل باكي طفل حتى بسبعين، بكاها يزيد من نهرات ناهيها، دموعك مية تتسرب من اليدين، وكيف تريدي في الجفنين تقنيها، وجع عم يجمد ويملس على الهيل، جناح الرخ واحنا ظل تحتيها، وجع يشبه تماثيل الميادين، تقف رغم الخجل من كثر رائيها، وجع وجع يبدأ خشن ويلين بعدين، ومن نال المطالب لا بعديها، وهو يطلب عرش روح المصابين، لأجله في الصدور جيوش يسجيها، وذا نال العرش ابن اللئيمين يصير اسمه حزن، والحرب ينهيها، ويحكم تا يسلمهم لعزرين، ويسأل عن عروش أخرى تيبغيها، ومن ذاك الوقت صارت مثل دين، ما ينهيها حدا إلا تيبديها، وكل ثورة وجع تتنال تمكين، وذا نالت حزن بسوى نسميها.